أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة. سورة البقرة. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. ذلك ذلك الكتاب. الكتاب. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. لا ريب فيه. لا ريب فيه. لا ريب لا ريب فيه. فيه. لا ريب فيه. لا ريب فيه. هدى لل هدى لل هدى لل هدى لل هدى لل هدى متقين. للمتقين. متقين. متقين. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين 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 يؤمنون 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 بالغيب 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 ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ومما رزقناهم ومما رزقناهم ومما رزقناهم ومما رزقناهم ومما رزقناهم ينفقون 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 ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون والذين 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 يؤمنون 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 بما أنزل بما
إليك إليك بما أنزل بما أنزل إليك إليك وما أنزل وما أنزل وما أنزل وما أنزل من قبلك من قبلك من قبلك من قبلك من قبلك من قبلك وبالآخرة آخرة هم يوقنون هم يوقنون هم يوقنون هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم.